السلام عليكم ورحمة الله. يا جماعة، يعني احترسوا. شفت الطلقة دي؟ شايفينها؟ دي طلقة جات في البيت شقت لنا الأرض. ما ممكن. احترسوا يا جماعة، احترسوا احترسوا. الناس ما معروف البيشوى منو والبيبص منو، إلا بيقدر ربنا بس، ربنا البيقتل. احترسوا ما يتضرب. يا ناس الإنترنت كلكم احترسوا. سامعين صوت الطيارة؟ سامعين؟ أسمعكم؟ دي حاجة ذاته ما بتصدق إنه نحنا حنموت وبدون يعني ما يقدروا نروح. اسمعوا، سامعين؟ ما بقدر أنا أستحمل يا جماعة. نحن شوف يا داب، يعني يا داب أنا خاشة سنة ثالث، يعني أقسم بالله ما ممكن نحن نموت ونحن في سنة ثالث. دارين نعيد عيد الضحية يا جماعة، الضحية دارين نعيده. شايفينها وقعت كده، الكلام ده امبارح وقعت، بس ما عارفين ذاته. يعني الحمد لله كان ما في زول في البيت، لو كان في زول كنا حنموت كلنا. شايفينها لما عشان كده ولعت نار في حاجة كده ما بعرف. يلا لقينا بس الأرض محفورة لجوا. ومرة خالتي برضو كانت ماشية أم درمان، واي وقعت تاني شقة الأرض. يلا كانوا ماشيين أم درمان، جت صاروخ وقع من الأرض شقة ثلاثة حفر، ممكن ثلاثة حفر بس الحاجة. ومعاهم طفلة صغيرة اسمها أنسام، شافعة شافعة. الكلام ده ما بيجي يا جماعة. يا انتوا رايكم يا ناس الضرب الوقع ده والناس اللي بيسرقوا من المصانع كده، صح يا جماعة؟ صح؟ بس ده افهم، صح؟ صح؟ لا طبعا. الطيارة دي ما المرة الثانية تجي الزول بدالنا اقتل نفسي هنا. الناس جريت ما بقدر.